100% تونسيه. المخرج ماكش باش تحط تلفزيون؟ اي، شوية نحط نقرا. déjà معناتها تسمع انه شيبوب تحب تخدم معاه. سارة، قوم كمل حضر devoir sciences نتاع غدوة، قوم اقرا. هنريفز قاعدة. بالله فسري هال révision، انت غاطسة في التليفون. مع Alien Dimension و solution تاع l'anatomie نكبتي اكثر معلومات في وقت قصير. وريني ملا solution تاع Alien Dimension، وريني خلينا نقعد نعمل révision معاك. علاه، حتى انت غدوة عندك devoir sciences؟ Non, juste نحب نزيد نثقف روحي.